عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. النهارده هنعمل كيكة البرتقال الخطيرة. مهما عملنا من الكيكات هي المفضلة لقلبنا، ولكن هي لها تكات كده وحاجات معينة هنعرفها. هي كيكة الثلاث دقايق في شفشق الخلاط، بقل المقادير وهتشوفوا معايا شفشق الخلاط اهو، ومعايا نص كوباية زيت، نص كوباية زيت، بيضتين وحط عليهم فانيليا وعصرة نص ليمونة، كوباية الا ربع لبن. هتقولي لازمة اللبن ايه في كيكة البرتقال؟ هقول لكم خطير. برتقانة متقشرة اهي، برتقانة صغيرة متقشرة، واجيب القشر بتاعها واشيل منه اللب الابيض اللي جوه. دي مهم جدا يا جماعة، جدا جدا بيفرق في طعم الكيكة. تجيب القشر وتشيل اللب الابيض اللي جوه وتحطيه. ومعايا كوبايه سكر. عايزه تقلل تزود التحليه دي بترجع لك انتي. اهو لقيتها اهي، وهضربهم في الخلاط. نسيت ما اقول لكم معلقه خل اهي، حاجه بسيطه، وكله في الخلاط. وبعدين نشوف الخطوه الجايه ايه. بصوا بقى يا حبايبي، معايا كوبايتين دقيق منخولين 3 مرات، عليهم معلقه نشا كبيره وذره ملح وبيكنج باودر. يبقى كام كوبايه؟ 2 منخولين 3 مرات ونشا وملح وبيكنج باودر. المكونات الجافه طبعا مع بعض. وعندي الصينيه اهي مبطناها ومجهزاها مقاس 26، والفرن شغال درجه حراره 180. الرف اللي في النص زي ما انتوا شايفين كده. اقلب كويس قوي، والمقدار في الخلاط. لو ما عندكيش لبن ممكن تحط زبادي، ما عندكش لبن ولا زبادي حطي عصير برتقانه، مش برتقانه بحالها يعني، البرتقانه بس خدي القشر زي ما قلت لك، شيلي اللب الابيض منه. تحفه يا جماعه، تحفه. هبدا احط المكونات بتاعتي اللي في الخلاط. بسم الله. وهشوف هي محتاجه قد ايه كده. اقلبها تدريج كده بالراحه عشان ما اخرجش الهواء اللي فيها، وابدا احط من الخليط تدريجي لحد ما اوصلها للقوام المظبوط. ما اقولكوش يا جماعه القشر بيفرق في طعمها، ولازم تحطوا الخل، الليمون، القشر، برتقانه كامله، بس نشيل اللب الابيض اللي موجود في قلب الايه، في قلب القشر، عشان ده ممكن يعمل لها مراره ويديها طعم مش لطيف. شايفين يا حبايبي القوام بتاعها؟ انا هوريكم القوام بتاع الكيكه المظبوط. شايفين؟ هو ده القوام المظبوط اهو. اتبعوا المقادير اللي هكتبها لكم في صندوق الوصف. وهبدا اجيب صينيتي المبطنه مقاس 26 وابدا اصب على ارتفاع. بسم الله. زي ما انتم شايفين كده لحد ما اخلص الخليط كله. بصوا بقى يا جماعه، خبطتين كده خرج الهواء. وعلى الفرن، وهتشوفوا باذن الله كيكه هايله بمكونات بسيطه. كوبايه سكر، كوبايه الا ربع لبن، ونص كوبايه زيت وخل ونشا. وهكتب لكم برضو المقادير في صندوق الوصف، واستنونا لما تخلص الكيكه. يا عيني يا عيني على كيكه البرتقال يا جماعه، الهشه المرتفعه الجميله الطريه التحفه. زي ما انتوا شايفين اهوت، لسه مطلعاها من الفرن. هسيبها تهدى، هرجعها الفرن تاني تهدى في الفرن كده. وانا استعجلت على تصويرها، وبعدين اقطعها واوريها لكم ونشوف شكلها بالظبط وهي متقطعه عامل ازاي، وعتيني النتيجه ازاي. هبدا اقطعها معاكم يا حبايبي. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين السكينه ماشيه فيها زي الحلاوه ازاي؟
والمقادير سهلة وبسيطة وكلها في البيت. يا عيني على الحلاوة، انا حاسة بطراوة الكيكة وانا بقطع. بيبان يا جماعة، والله بيبان بيبان بيبان. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله على الحلاوة وعلى الجمال. بتهيألي كده هتبقى زهرة اكتر. بسم الله ما شاء الله على الحلاوة والجمال يا جماعة. شايفين اهو، انا قلت اقطعها، التقطيعة هي اللي هتبين شكل الكيك بتاعي عامل ايه. وشايفين الارتفاع يا جماعة، من كوبايتين دي يا جماعة، من كوبايتين دي وبالطين 2 بس، ونص كوباية زيت، نص كوباية زيت يا جماعة. شايفين؟ شايفين كده؟ يعني دي فرقت ايه عن الكيكة الاسفنجي؟ يعني فرقت ايه يا جماعة؟ شايفين الارتفاع بتاعها اهو. اتبعوا الخطوات والمقادير وكل حاجة موجودة في البيت، هتديكوا النتيجة الهايلة دي. اتمنى ان انتم ما تبخلوش علينا بالشير واللايك، واللي ما اشتركش في قناتنا يشترك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.